السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. المهم هنا كما كتشوفوا لي ما شاء الله غادي نخدم معكم هذا البلاطو هذا اولا المهم صينيه. فكل كيفاش يعني كيفاش كيسميه. المهم هو بالنسبه لهذا البلاطو هذا راه كيطلع صراحه كيطلع رخيص بزاف. وسهل في الخدمه ديالو، يعني في متناول الجميع وغير مكلف، يعني شي حاجه اللي ما كتكلفكش. المهم انا غادي ندوزو دابا الطريقه نوريكم كيفاش. هنا بالنسبه لهنا تحتاجوا دجاجه، الكوله ديال الخشب، هذاك الورق. هنايا كنمسحوا الدجاجه ديالنا، كنحاولوا نحرقوا هذاك الورق من الجوانب كامله، يعني ما نحاولوش نخليو تشد فيه العافيه بزاف، انما غير واحد شويه. من بعد ما كنوجدوا واحد الكميه كنبداو نديروا الكوله، كنلصقوا وكنديروا دائما في الجنب ديال الوحده كنحطوا فوق منها الاخرى، يعني ضروري نديروا هذه العمليه هذه. هنا كما كتشوفوا هنا الطريقه كيفاش ديال التلصيق ديالي، يعني راها ساهله بزاف، وكما قلت لكم راه ما كيكلفكم شي حاجه. وهنا تقدروا ديروا الا عندكم جوج الالوان مختلفين، يعني واحد مفتوح وواحد مغلوق، وكيف ما كديروا تقريبا كاع واحد شويه ميل البيضيه، كيكون واحد الاختلاف ديالهم حتى هو راه كيدار بهذيك الطريقه. ونقدروا نديروا حتى الجورنال حتى هو. يعني هنا اي كارط، نوع الكارط الانسان اللي بغى ينوع به راه كينوع به. غير بالنسبه للجورنال كيدار بوحدو، يعني ما نخلطوش مع شي حاجه اخرى. المهم هنا كما كتشوفوا انا كنضغط عليه بالصبع مزيان. هنا هاد العمليه ديال الضغط بالصبع ضروري ديروها. علاش؟ لانه باش ما تيخليش لكم واحد هادو دوك الفقاعات اولا دوك سميتو دوك الخطوط، لانه حيت الكارت ملي كديروا ليه داك الكولا فراه كيبدا يتكمش، ضروري غيتكمش لكم. هنا الا ما سرحتوش مزيان فراه ملي كينشف ديما غادي تلقاوه ما بين كيكون داك الفرق ما بينه وما بين الزاج، يعني تيبان لكم الخوا ديالو بحال شكل الطريقه ديال البابي ديال الديكوباج. يعني راه غير ديال الديكوباج ما تقدرش توركوا عليه لانه هذاك رهيف غير بالبانسو، مي هذا ضروري تضغطوا عليه ديك القضيه بالصبع بحال هكذا. حيت علاش؟ باش كتحاول انكم كتحكموا فيه بانه راه لصق في الزجاجه مزيان. المهم هكا كما كتشوفوا غنبقاو مستمرين في هذه العمليه هذه حتى كنكملوه كاملين، يعني حتى كيتكمل. المهم حتى كنكملوه كامل بحال بهذه الطريقه هذه، يعني نبقاو غادي معاه غير شويه بشويه. وديما نحاولوا نخرجوا داك الفراغ ديال الهواء شويه، نخرجوه في هذا في الجناب ديالو. هنا هاد العمليه ضروري ديروها، وكاع دوك الهواء الانسان دائما ديك نخرجوها هكا في الجناب. هنا من بعد ما نشفنا البلاطو ديالنا غادي نحاول اننا غادي نقطع عليه الجناب ديالو. هنا كما كتشوفوا داك اللي كيبقاو شايطين، حيت ضروري غادي كنشيطهم، حيت علاش؟ باش ما نخليوش داك الفراغات ما بين وحده في الجناب. هنا كما كتشوفوا غادي ناخذ الصباغه هذه. هنا انا هذه المهم هادشي تيبقى اختياري، انا بالنسبه ليا درت هذا الدوغي هذا. انا ممكن، ولكن يا اما اللي ما دارش الدوغي دير الابيض، لانه الكحل شويه كيغلقوا بزاف، فمن الاحسن ديروا يا اما الابيض يا اما هذا الدوغي هذا. هنا انا غادي نبقى بهذه الطريقه هذه حتى غنكملوا. من بعد ضروري ديروا ليه الفيرني، فهكا باش كتضطروا انكم كتحميوه مزيان وكتبقاو مرتاحين حتى الا بعتوه اولا ما عطيتوه لشي حد، كتبقاو مرتاحين من ناحيته. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كملناه ونشف لينا مزيان، فهنا درت له اليدين كما كتشوفوا، درت له الرجلين. هنايا كنشكر جميع الاخوان والاخوات من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.